Hi بنات، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم اجيت لكم بفيديو جديد واللي هو عبارة عن كيف تصنعي هدية حلوة لصديقتك، يعني من لا شيء، صدق من لا شيء. تعرفوا هيدي العبوة، انا بظن انه في كل بيت لازم تكون فيه هذه العبوة تبع ال cookies، yes. وهيدي عبوة اخرى كمان تبع الحلوى، يعني معروفة هذه الحلوى. Okay، رح تحتاجوا كمان صباغة، شريط هيك، لصاق، كمان لصاق، كمان تطبعي صورك انت وصديقتك او صور من الانترنت، وكمان ورقة هيك، ورقة. خلينا نبلش. وهلأ بنات راح نقص الصور على شكل يعني دوائر. يعني وهيك صاروا بعد ما قصيتهم. وهلأ بنات راح احاول الزق عليها هيدي الشريط هيك مثل ما عم تشوفوا. وهلأ رح نحاول نلصق هيدي الصغيرة على هيدي الكبيرة. رح نعمل لاصق هيك. وهلأ رح نلزق عليها هيدي الصورة. أنا اخترت لهي الصورة، رح نعمل لاصق. هلأ بنات خلصنا مثل ما عم بتشوفوا، يعني كتير cute. هالعبوة عملت يعني الأشياء اللي بدك تعطيها إياها، يعني مثلا صوركم، اشي هيك يعني. يعني هدايا انتو اشتريتوها. وفي هاي العلبة الصغيرة رح نعمل يعني رح نقص اوراق على شكل دوائر هيك، ورح نعمل الأسباب التي تجعلني أحبك، يعني مثلا 20 سبب يجعلني أحبك. فهمتوا علي؟ هون في هيدي العلبة الصغيرة رح نعمل 20 سبب لأحبك. هلا بنات خلصنا. هاي العبوة صغيرة عملنا يعني الأسباب التي تجعلني أحبك، أو يعني شو بتعني لي أنت، يعني أنت حياتي وحبي وعمري وكل شيء. You are my best friend, I love you so much, I can't live without you. okay، وهون يعني عملنا الأشياء والصور، يعني الأشياء اللي بدك تعطيها إياها أو تهديها إياها. ما هيدا شكلي النهائي. بتمنى يكون عجبكم بنات، وتعملوا لي like كبيرة.